عليكم. بونجور كما باغي. غادي نسيي نكسبليكي هاد الكور بواحد الطريقة كما نقولوا ملخصة وقصيرة. بصح غادي نقسم هاد الفيديو بزاف دي بارتي باسكو مابقيتش ندير في فيديو واحد، خاطرش البورطابل تاعي مانقدرش نصور به هاكا، مانيش عارف عندي بروبليم. المهم غادي نهضر بعدا على هاد الانتروداكسيون، نشرحها بعدا في هاد الفيديو، نشرح هاد الانتروداكسيون. في هاد الانتروداكسيون غادي نهضروا على لي سيلول ميزونشيماتوز. بوركو انا باش نهضر على لي سيلول ميزونشيماتوز؟ باسكو هاد لي سيلول ميزونشيماتوز هما لوريجين تاع كاع لي تيسيو كونجونكتيف. دونك اون دوا ليتودي، اون دوا نعرفوه، اون دوا نعرفو واسم فيه، واسم يميزه، واسم علاش هو لوريجين تاع كاع لي تيسيو كونجونكتيف. دونك نبدا بهاد الانتروداكسيون. انا ما غاديش نقرا هادي، راح نسيي ديريكتومون غير من هاد التصويره اكسبليكي كاع هاد الهضره، سي زعما نلخص كاع هاد الهضره من خلال هاد لا فوتو، هاد لا كوب هيستولوجيك. دونك اول حاجه هاد لا كوب هيستولوجيك chez un embryon، باسكو نعرفوا لي سيلول ميزونشيماتور نشوفهم عند الامبريون، وهما لوريجين تاعهم اصلا هاد لي سيلول ميزونشيماتور عندهم تما اوريجين. سي لوريجين تاعهم سي لي لوريجين تاعهم سي لا ميزوديرم. دونك وهما يجوا في لانتيريور، في لا فاس انتيريور دو ميزوديرم، يعني في لانتيريور تاع لومبريون، في لانتيريور تاع الميزوديرم. راهي باينه هادي، ديجا لا ميزوديرم جايه في لانتيريور تاع لومبريون، وهما في لانتيريور تاع الميزوديرم. المهم دوك غادي نهضروا على واسم المميزات تاع هاد الخلايا، يعني هاد لي سيلول ميزونشيماتور. اول حاجه نشوفهم سون دي سيلول ايطوالي، سون دي سيلول موبيل ما نقدرش نشوفها من خلال هاد لاكوب هيستولوجيك، باسكو لا موبيليتي خصنا ان فيديو باش نعرفوها لا موبيل ولا ماشي موبيل. حتى ولا كانوا موبيليتي تاعهم تكون باغ لومبويد، باسكو هاد لي سيلول كنا قلنا باللي يتحركوا بحال الميكانيزم، بحال البروسيسوس يسموه امبويد، صح؟ Ce sont des cellules qui sont plus répondantes معناتهم la capacité ou une capacité de différencier plusieurs types de cellules. يعني يقدروا يتميزوا لعدة أنواع من لي سيلول. يعني كي اسمع هذا المعنى، يعني غير هاد الخلية، غير هاد لا سيلول ياك قادرة تولي لك فيبروبلاست، قادرة تولي لك مانيش عارف، من تولي لك بزاف أنواع تاع لي سيلول. هذا هو المعنى تاعها. المهم قلنا ils sont étoilés, ils sont mobiles. عندهم هاد الليكيد يسموه c'est un liquide qui est intercellulaire، نسميوه liquide intercellulaire. هاد لي سيلول عندهم ان كونتاكت بيناتهم، عندهم باسكو c'est un réseau contacté، c'est un réseau de contact بيناتهم اللي هو سي با دي فيبر. كنا حنا نشوفوا لي فيبر في لي تيسيو كونجونكتيف، حنا سي با لي فيبر، هنا كاين دي زيكسبانسيون دي برولونجمون سيتوبلازميك بيناتهم، ما راهش يبان باسكو الي تري فان. زيدوا لا كولوراسيون هذه ما راهش تبين لك نيشان، بالك نقدروا نشوفوهم بالميكروسكوب الكترونيك. نورمالمون هو اللي يمدهم لنا باش نعرفوه. المهم هذه كاع الهضره هذه كامل، كاع اللي هضرتها ها هو راه محطوطه هنايا. غادي كان نمشيو نشوفوا لي سيلول ايطوالي، هضرناها موبيل، هضرناها بازوفيل صح ما هضرتهاش. بازوفيل علاش بازوفيل؟ باسكو كي نديروا لا كولوراسيون تاع بلو تولويديان، تولويدين باردون، كي نديروا بلو تولويدين يعطينا هاد لا كولوراسيون ياك. سي ان كولورون بازيك، ما كانش غير لو بلو تولويدين، عندنا بزاف دي كولورون بازيك كما هذاك ايماتو. سي لي كولورون ابيتويال ولا اللي نقدر نستخدموهم سي ايموكسيلين ايوزين، ايموكسيلين ايوزين نقدر نستخدموهم. هذوك دي كولورون بازيكا. لا كاين واحد فيهم كولورون اسيديك وكاين واحد كولورون فيهم بازيك. المهم ما كانش غير هادو، كاين بلون دو تولويدين، كاين بزاف. المهم هنا استعملنا في هاد لاكوب استعملنا لو بلو دو تولويدين. المهم نكملوا. بازوفيل se divise activement bien sûr parce que كي قلنا ce sont des cellules plus repotentes، يعني عندهم une activité métotique très forte. Vient en contact entre des prolongements cytoplasmiques et formant un réseau tridimensionnel. Un réseau tridimensionnel يعني un réseau qui est un réseau tridimensionnel، يعني un réseau de contact qui est en 3D. يعني syncope bien sûr un tridimensionnel. الكونتاكت بيناتهم قلنا هاد لي برولونجمون سيتوبلازميك هاوادي دون لي ميم نشوف تاع بروزموس صحة دون les mailles duquel se trouve une substance intercellulaire plus ou moins liquide et très peu différenciée. هذا الليكيد عندنا c'est un liquide اللي قلنا الانترسيلولار هضرنا عليه très peu différencié باسكو ماشي متميز بزاف. هذا ما كان، ما عندهاش معنى واخر هذه. Mésenchyme embryonnaire remplit l'intérieur de l'embryon. هضرنا عليها. Il est l'origine de structures importantes qui sont formes partiellement induites par l'ectoblast et l'entoblast. Bien sûr, puisque la mésoderme elle est une octoblast ou l'entoblast,
حتى الميزونشيماتوز هاد لي سيلول يجيو من الكتوبلاست او لونتوبلاست. سي بون سي بون هذه نفسها سي لوكاليزاسيون اي لا تاش، يعني الوظيفه تاعها علاش سي بور دو نو دون رومبلي دي اسباس اي دي ستركتور. باسكو باسكو لو رول اسونسيال تاع التيسيو كونجونكتيف هو هذا هذا لو رول كما نقولوا بحال رول كومان شويه، قادره ما تجبرش هذا لو رول في كلشي بصح سي لو رول كومان بين بزاف انواع تاع لي تيسيو كونجونكتيف. لو رول كومان بيناتهم هو هذا، il remplit les espaces entre les structures, surtout le tissu conjonctif lâche. Il remarque que les cellules sont pluripotentes presque de Saha, mésenchymateuses, sont étoilées d'anaha, basophile d'anaha, mobile d'anaha, pluripotentes d'anaha, caractérisées par beaucoup de mitoses d'anaha. Pourquoi? Parce que puisqu'elle est pluripotente, beaucoup de mitoses, les tissus conjonctifs sont classés en fonction de. Ça راح نشرح هذه. كلاسيو على حسب 3 كاركتير. بروميير كاركتير اللي عندنا سي لا كونتيتي تاع لا ماتريس سيلولار، تاع لي زيليمون دو لا ماتريس سيلولار، يعني كي نقولوا هكا يعني تاع لو سوبستانس فوندامونتال امورف تاع لي سيلول وتاع لي فيبر. سي بون دونك هادو ثلاثه يعني على حسب لا كونتيتي نقدروا نكلاسيفيهم، يعني نشوفوا ان فاريتي في هاد لي تيسيو كونجونكتيف. كاين غير هادي، كاين ثاني لا ناتور دو فيبر. لا ناتور دو فيبر خاطرش لا ناتور دو فيبر نقدروا نعرفوا بها، باسكو لي فيبر سي فري قادره تجبر ان تيسيو بزوج كي سون فيهم بزاف كونتيتي تاع لي فيبر، بصح كل واحد وفيه على حسب لا ناتور دو فيبر اللي راه عنده. الثالثه الاخرى الثالثه اللي عندنا سي لورينتاسيون دي فيبر، باسكو كي نهضروا على لورينتاسيون دي فيبر، لي فيبر كيكونوا في وسط التيسيو كونجونكتيف ما راحش يكونوا بنفس لا مانيير. كاين لي فيبر اللي يجيو هكا باراليل، كاين اللي يجيو اونجولار، كاين اللي يجيو سا ديبون، كاين اللي ما يجيو اورينتي، كاين يسون ني با اورينتي. هذه هي من خلال هاد لي كاركتير نقدروا نعرفوا التيسيو كونجونكتيف تاعنا الى وصل لا فاريتي ولا النوع تاعه صنفوه الى انواع. صاي دونك هكا غادي نكمل هذا الفيديو الاول. الفيديو الزاوج غادي نزيده حتى من بعد، يعني الجزء الزاوج غادي نزيد من بعد، غادي نشرح فيه على هذه اللي نكمل هذا الترتيب تاعها.